मंजिले मेरे सामने। يسلمك يحفظك من كل شر، يقبل منك صالح الاعمال، الله يحفظك ينصر من دعائكم، الله يحفظك. اليوم قالوا لي الاخوان والله يفرحكم انا اجي اسلم عليك. اي والله الله يحفظكم حبيبي، الله يوفقك، الله يسعدك حبيبي، الله يسعدك حبيبي، تقبل منا ومنكم صالح الاعمال، منكم صالح الاعمال. والله فرحان، والله فرحان اني اسلم عليك. اي والله الله يحفظك قلبي، الله يحفظك. طيب علي علي والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه. ثم إني أسألك الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز. الله أكبر. ربنا آتنا يمين حق يمين بس